عليكم. معكم سمية ديزاينر. اليوم جيت لكم فيديو جديد على القناة ودرس جديد اكيد. اليوم الدرس ديال اليوم غنهضروا على لي كولور ونيونس. غنشرح لكم لي كولور ونيونس كيفاش منين غنجبدوها وغنشرح لكم كل حاجة بشرح بسيط، يعني باش كلشي يفهم ان شاء الله في الدرس ديالنا ديال اليوم. وباش تشاركوا في القناه وديروا جيم وتبارطاجيو لا فيديو. بغيتكم تبارطاجيو لا فيديو يعني باش كلشي يستافد وكلشي يفهم اللوجيسيال شنو هو وكيفاش كنخدموا به، حيت بزاف الناس باغيين يخدموا في الدومين ديال لانفوغرافي وما كيعرفوش كيفاش يخدموا في اللوجيسيال. وهذه فرصه لاي واحد بغى يتعلم الفوتوشوب ولا الاليستراتور. فوتوشوب حتى هو ان شاء الله غادي ندير لكم درس، وغادي ندير لكم حتى الدرس ديال الديزاين، يعني بشويه بشويه حتى ان شاء الله نوصل المعلومه وكلشي ان شاء الله يفهم. يلا على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله الشرح ديالنا. اليوم غادي نشرحوا الكولور. غادي ناخذ شي فورم، نجيو هنايا ناخذ شي فورم، ناخذ هاد الفورم. فوالا عندنا هاد لا كولور هنا كيف كتشوفوا عندي هنايا الفون والكونتور. غنحيدو الكونتور غنخليوه غير الفون هنايا ديال لي كولور. الا ما طلعتش لكم كتشوفوا هنا الفونيتر وكتمشيو للكولور هاهي، ولا في الكلافي كديروا F6 F6. فوالا كتطلع لكم هذه ديال لا كولور. هنايا عندنا هاد الشريطات كتكليكي عليهم. هنا عطاتنا CMGN حيت حنا ديجا خدامين بCMGN، ولا بغيتي تحولها RVB راه كتحولها RVB. ملي كتكون باغي تخدم شي كونسيبسيون بوغ لو ويب كيف كنقول لكم، بحال بغيت تحطوا شي بوست في الانستغرام ولا في فيسبوك ولا في تويتر ولا في اي حاجه مهم عندها علاقه بالسوشيال ميديا، كتخدم ب RVB. ولا كنتي غادي تخدم شي كونسيبسيون غادي تطبع، يعني غادي تدوز في لامبريسيون، غادي تخدمها CMGN. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه هنايا نديرها CMGN. كيطلعوا لك هاد ديال السيون الماجونطا والجون والنوار. هنايا عندنا ديجا هنايا عندنا الفون وهنايا الكونتور ديجا دايرين ليهم داير داك الخط الاحمر، زعما ما عندكش هنايا الكونتور. هنايا عندنا هاد سميتو ديال لي كولور، حتى هي تقدر تشونجي لي كولور من هنايا. الا بغيتي دير مثلا شي كولور هنا واش بغيتي هاد لا كولور ولا بغيتي هاد لا كولور ولا هذا. اون فوا كتكليكي على هذاك لا كولور كيتشونجا لك هنا، راه كيبان لكم هنايا كيعطي سيون ماجونطا وجون ونوار، كيعطيك كوادري. فوالا هنايا بالنسبه لهنايا ما عندناش كونتور، كتكليكي على هذه. فوالا ما عطانيش هنايا الكونتور. انا اون فوا نختار شي كولور غيعطيني هنايا شحال عطاني السيون ماجونطا والجون ونوار ديال الكونتور اللي عطيتو انا. هنا ما كيبانش ليا الكونتور، غنزيد فيه كيف شرحنا ديك النهاريات الكونتور ملي كتجبدوه. فوالا ها هو الكونتور عندنا، وهنايا عندنا الفون. ولا بغيتي تحيدو اون فوا هنايا ملي كتبان لكم هاد بحال هنا بحال هنا بحال هنا راه كيكونوا بحال اون فوا كيبان لكم الكونتور فوق الفون صافي كتحيدو. ها هو تقدر تحيدو هنا كتكتب هنايا الصون، وهنا كيعطيك النوار وهنا كيعطيك البلون. اما بغيتي تحيدو ولا بغيتي تعطيه النوار باش يبان لكم، ولا تعطيه البيض. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لا كولور. هادشي اللي كاين. غادي ندوزو نشرحو نيونس. عندك هنايا هادشي الفونيتر، اما كتجبدها من هنا. انا راه ما طلعتش هي هنايا، راه تقدر تطلع لك نتوما. الا ما طلعتش لكم كتجبدوها من هنايا فونيتر نيونس. فوالا ها هي عندي هذه ديال نيونس غادي نشرحوها. هاد النيونس واخا ناخدو شي فورم هنايا، ناخدو ايطوال، ناخدو شي كولور فون هنايا نحيدو ليه. فوالا هنا عندنا نيونس كيف كتشوفوا معايا هنايا. هاد نيونس هو اوتوماتيكمون فين تبغيو تكريي اون نوفو دوكيمون كيطلع لكم هاد نيونس هذا. انا سمحوا لي انا ديجا خدمت به قبيله، غادي نمسح وغادي نشرح لكم كيفاش.
غادي سوبريمي. كيطلع لكم هاد لو طابلو ديال لي كولور. هادو كيعاونوكم بزاف بانكم باش ملي تبغوا تصايبوا شي كونسيبسيون، يعني كيعاونوكم بزاف باش دغيا ديروا لي كولور، تحدوا لي كولور اللي بغيتو. فوالا غنحيدو الكونتور باش ما يديرونهناش. قلت لكم كتجيو هنايا كتبقاو تشونجي لا كولور اللي بغيتو هنايا من خلال هاد النيونس. يعني هو اوتوماتيكمون كيعطيكم هنايا هاد لي كولور هما باش كيساعدوكم في الخدمه. هنا كيف كتشوفوا معايا عندنا هاد 3 تشريطات. بغيتو تكليكيو، بغيتو تكبروا هادوك لي نيونس ما كيبانوش لكم مثلا، بغيتو تكبروهم كتكليكيو على هادي. فوالا ها هي كتزيد تكبرها لكم. عاوتاني كتكليكي هنا وكتمشي لافيشي باغ غران فينيت. فوالا على حسب الرؤيه، ولا بغيتو تكبروها بحال هكا، ولا بغيتو تكبروها بحال هكايا. يعني كيبقى لكم الاختيار، كل واحد كيفاش كيبغي يخدم. انا كنوريكم كيفاش يعني الا بغيتو تكبروا هاد لي كولور باش يبانوا لكم مزيان. انا غالبا كنخليهم هكايا، كيبقاو هكايا كيجيو كنخليهم بحال هكا. جيتي لهاد الافيشاج هادي كدير لك، كتعطيهم لك بحال شكل لا ليست. انا غنكليكي عليها وغتشوفوا كي كتعطيهم لكم بحال شكل لا ليست، كتجيو وحده تحت وحده. فوالا كيجيو بحال هكايا، كيعطيوهم لك بالسميه: نوار، روج، جون، فير، سيون، بلو، ماجونتا. فوالا كيعطيوهم لك بالسميات والالوان اللي هادو راه بحال هادي، غير هي كتعطيها لكم بحال شكل لا ليست. كيف كتشوفوا معايا هنايا عندنا هاد المربع هنايا. شنو كيعني هاد المربع؟ يعني هنا كوادري، عندك سيون الماجونتا والجون والنوار. الا جينا هنايا الفيشي ودرنا رجعناها ار في بي، فوالا شنو تغيرت ليا انا هدايا، ولات هنا ار في بي. يعني ولات عندي غير 3 ديال لي كولور ار في بي. هاد ار في بي ديجا شرحناهم لكم في الدرس اللي كان فات. شرحت لكم شنو هو السي ام جي ان، وشرحت لكم شنو هو الار في بي. يعني هذه بحال تتمه ديال الدرس. وهنا كيف كتشوفوا معايا تشونجا، يعني ولا عندي هنا ار في بي. غنعاودو نرجعوها حيت حنايا كنخدمو بسي ام جي ان. فوالا ها هي عاودت رجعت لينا. يعني عندنا 4 الالوان: سيون، ماجونتا، والجون والنوار. فوالا بالنسبه لهنا غادي نشرحو هنايا هادو اللي عندنا هنا، غنشرحوهم علاش كنخدمو بهم. بحال مثلا انايا عندي شي كولور بغيت نسوبريميه هنايا لا كولور، وكتسوبريمي من هنا. راه اون فوا كتكليكي كيعطيك واحد ريكتونغل في البيض انه راه مسيليكسيوني على هاد النيونس ديال لا كولور. كدير سوبريمي كتسوبريمي. فوالا هو تحيد لينا. غندير كونترول زد نرجعو. فوالا هنايا هادي شنو هي؟ هادي نوفيل نيونس. بحال مثلا كنتي خدام في شي كونسيبسيون ونتا درتي واحد لا كولور صايبتيه انت اللي قاديتيه، ما كاينش هنايا. شنو كدير؟ اما كدير اللي بلاتي انا غنحاول ندير شي كولور ما كاينش هنايا باش نشرح لكم. فوالا بحال مثلا ناخذ هذا ولا ناخذ المهم شي كولور اللي ما كاينش صايبتو انا. فوالا نخلي هاد لا كولور. مثلا انا لا كولور بغيت ندخلو هنا. الطريقه الاولى شناهي؟ اما كتجي هنايا كتجليسي وكتحطو هنا، هو اوتوماتيكون كيطلع لكم هنا. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه اما كتجر هذه كتجليسيها هكا. والطريقه الثالثه كتجي هنايا كدير نوفيل نيونس. فوالا نوفيل نيونس وكدير اوكي. هو اوتوماتيكمون كيدخل هنايا كيولي مع هاد لي كولور هنايا. ومن بعد غنشرح لكم كيفاش، حيت ملي كتسد لوجيسيال وكتبغي تعاود تحلو ما كيبقاش يطلع لك اللون اللي عطيتيه انت اللي دخلتيه جديد. انا غنوريكم كيفاش تسجلوا هاد النيونس يبقى عندكم دائما. يعني دائما فين ما تحلوا شي دوكيمون جديد يطلع لكم هاد النيونس. انا غنشرح لكم ان شاء الله في اخر الفيديو، غنشرح لكم كيفاش سوفغارديو هاد النيونس. دونك غادي نرجعوا. والطريقه الرابعه، دونك 4 طرق المهم بحال تقريبا. كتجيو تاني هنايا نوفيل نيونس. فوالا وكدير اوكي.
ها هو كيطلع لكم يعني 4 طرق. الطريقه الاولى اما كتجليسي من هنايا وكتحطو هنا، اما كتجليسي هنايا وكتحطو هنا، اما كتمشي لهنا كدير لو فينيونس، ولا كتمشي لهنا وكدير لو فينيونس. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لانك كتكري اون نوفينيونس. غادي نمشيو لهنايا نوفو جروب. هادي ديالاش؟ هادي ديال جروب. بحال مثلا انا كنت خدامه في شي لوغو وفيه هادوك لي كولور، انا عجبوني هادوك لي كولور، بغيت نجمعهم مثلا في شي جروب. فوالا اشنو كندير انا؟ غناخدها اكزامبل من هنايا. مثلا غناخد هاد لا كولور، غناخد هاد لا كولور، غادي ندير شيفت. فوالا من هنا حتى لهنايا ملي كنكليكي على الشيفت هو اوتوماتيكمون كيجمع لك هادشي كامل من الاول حتى الاخر. بحال مثلا انا غزيت من هنا حتى لهنا، غندير شيفت، ها هو عوض نبقى ندير كليك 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 يعني انا غادي نضيع الوقت. هذه الطريقه سهله، كنكليكي على الاولى والاخرى اللي بغيت وكندير شيفت، اوتوماتيكمون كيجمع ليا كاع داك، كيسيليكسيوني ليا كاع دوك لي كولور. انا شنو غادي ندير؟ غادي ندير جروب. فوالا كيعطيني هاد لاكو لو نون ديال، كيقولك شنو غادي تسمي. غادي ندير مثلا لوغو، لوغو ندير اوكي. فوالا ها هو جمعهم ليا في هاد الجروب باش انا نبقى نخدم بيهم. ها هو جمعهم ليا في الجروب. غادي نعاود حقا ندير لي كولور شويه قلال باش يبانوا لكم اكثر. غادي ندير جروب، غادي نسمي لوغو اوكي. فوالا ها هو اون فوا حطيت لا سوري على الدوسي طلع ليا لوغو حيت انا ديجا سميتو لوغو. فوالا كيجمعهم لك في دوسي واحد. هذه اون فوا كتسيليكسيوني على شي فون، كتجي هنايا كدير اوبسيون دو نيونس، كتكليكي. هذه شنو انا غنشرح لكم هذه شنو كتعني. هنا عندنا هاد جلوبال. شنو هذه جلوبال؟ شنو كتعني؟ انتما كيف كتشوفوا معايا واحد السهم هنا ابيض كيبان لكم على هذه جلوبال. بحال مثلا عندنا شي، غنشرحها لكم في واحد الموتيف حتى هو غادي نشرحو لكم. مثلا عندنا واحد الموتيف ولا عندنا مثلا كونسيبسيون فيها التكست لي كولور. بغيت انايا واحد لا كولور ما عجبنيش، بغيت نغيرو، ولكن هذاك لا كولور كاين في مثلا في التكست، كاين في لي فورم، كاين يعني بزاف. غنبقى نسيليكسيوني غنضيع الوقت. كنكليكي على هاد الجلوبال وكتشونجي ليا لا كولور. انا اون فوا ملي كنديرو ابيرسو اون فوا كنشونجي لا كولور كتشونجي ليا لا كولور ديال التكست ولا كولور ديال الفورم ولا كولور ديال اي حاجه عطيتها نفس لا كولور اللي كان ديجا مسيليكسيوني نتايا. اون فوا كتشونجي كيتشونجا لك في مره. انا غنشرحها لكم ان شاء الله غتبان لكم دابا. يعني كنشرح لكم شنو كتعني هنايا. يعني هنا كتشوفوا لو نون ديال نيونس، هنا التيب ديال الكولور كوادري الجلوبال، هنا لو مود ديال لا كولور سي ام جي ان، وهنا الابيرسو هذه باش كتبين لك يعني الخدمه هي اللي كتبين لك شنو كاين. هنا الخلوه سي ام جي ان. المهم نديرو انيلي. فوالا هاي كتبان لكم هاد العلامه. اون فوا تشوفوا هاد العلامه هذه بيضه هكا علاش كان مثلث، عرفوا ان هاد لا كولور فيه جلوبال. هذه ما فيهاش الجلوبال. يعني هذه مثلا مثلا بغيتي تشونجي لا كولور ولكن عندك في نفس لا كولور مثلا في التكست وفي الفون ما غتشونجاش. علاش؟ حيت ما فيهاش الجلوبال. انا اون فوا غنسيليكسيوني هنايا ما غطلعش ليا ديكوشي. قبيله كانت دايره كوشي على الجلوبال، هنايا ديكوشي على الجلوبال. ما كاينش الجلوبال. يعني واخا تشونجي لا كولور غتشونجا لك وحده، يعني غير مثلا غير هذيك الوحده هي اللي غتشونجا لك، ما غيتشونجاش لك كلشي. ان شاء الله غادي نكملها نشرحها لكم ان شاء الله في هذا الدرس نيت، غنشرحها لكم باش تبان لكم. فوالا بالنسبه هذه هنا شنو عندنا؟ هذه افيشي تو لي نيونس. هنا كتقول هنا قايلين زعما غتبينين كاع لي نيونس اللي عندي انايا هنايا محطوطين هنا. هنا افيشي لي نيونس دو كولور. اون فوا غنسيليكسيوني غتعطيني غير لي نيونس ديال لي كولور. هنا افيشي لي نيونس دو ديغرادي، غتعطيني غير لي ديغرادي. هنا افيشي لي نيونس دو موتيف، غتعطيني غير دي موتيف. فوالا كتشوفوا عندي غير جوج ديال الموتيف ها هما بيناتهم ليا.
هنا ملي كنقول لها بيني ليا لي جروب ديال لي كولور كتعطيني لي جروب ديال لي كولور. كيف كتشوفوا معايا الدوسي اللي شرحت لكم ديال الجروب، ها هو عطاتني غير لي جروب ديال لي كولور. من الاحسن كنخليها انا افيشي تو، يعني كتعطيني لي موتيف ديال لي ديغرادي و لي نيونس دو كولور. افيشي تو فوالا كطلع ليا هكايا افيشي. هنايا كتعطيك لي كولور ديال بحال مثلا ديال الطبيعه، ديال ديغرادي، بحال مثلا ديغرادي ديال البوا الخشب، ها هو كتعطيه لك هنايا. كتعطيك هنا ديال السما، شتي ديغرادي ديال السما، ديغرادي ديال الكومبينيزون، ديغرادي ديال لو كولور فيف. المهم هذه كتعطيك بحال قلتي لي كولور بحال كيف كيفاش غنقول لكم، زعما بحال مثلا كتخدموا مثلا شي موضوع، شي كونسيبسيون ديال لا ناتور، كتمشيو لهنايا مثلا ناتور كتعطيكم مثلا لي كولور ديال لي فلور. فوالا بحال هاد لي كولور اللي كيكونوا لي في لي فلور، يعني كتسهل عليكم الخدمه بزاف. يعني عوض تبقاو تقلبوا على اللون اللي غادي يكون اللي كيكونوا في لي فلور، يعني هذه كتسهل على كلشي. فوالا كتجي هنا مثلا ناتور، هنايا بلاج، شتي هادو لي كولور اللي كيكونوا في فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للنيونس. هادشي اللي كاين بالنسبه للنيونس. غادي ندوزو فوالا نشرح لكم هنا في الموتيف. غنحيدو هادي ديال لا كولور. شوفوا كيفاش كتشوفوا معايا هنا طلعت لي شي الوان. هنا كيف كتشوفوا معايا الا كتجيو هنايا كديروا سيليكسيوني لي نيونس نو اوتيليزي، يعني غادي يسيليكسيوني لك على الالوان اللي نتا ما مستعملهمش. فوالا انا غنسيليكسيوني عليهم. فوالا ها هو عطاني هاد الالوان انا ما مستعملاهمش كاع، غنسوبريميهم. فوالا خلى لي شنو اللي خلى لي الالوان اللي كاينين هنايا، هو اللي خلى لي هنايا. هنا كدير اجوتي لي كولور اوتيليزي. فوالا هما لي كولور اللي اوتيليزي ديجا هنا هو دخلهم لي هنايا. غادي نشرح لكم جلوبال اللي شرحته قبيله، يعني هنا غتبان لكم مزيان. هنا ملي كنديرو دوبل كليك مثلا هاد لا كولور، هاد لا كولور هاهي اون فوا سيليكسيونيت هاهي عطاتني، وهاد العلامه يعني راه كتبين ان كاين جلوبال. غادي نديرو دوبل كليك ولا غادي نجيو نجبدوها من هنايا بحال اللي بغيتو. هذا راه ار في في، واش تحولوها سي ام جي ال حولوها سي ام جي ال كيف قلت لكم على حسب نتوما فاش خدامين، واش بور الويب ولا بور لامبريسيون. كتجيو هنايا هيا ديجا مكوشيه على الجلوبال. هنا غنديرو ابيرسي باش تبان لينا. غتشوفوا معايا انا اون فوا غنشونجي لا كولور غياخد ليا لا كولور اللي كاين هنا نفس لا كولور غيتشونجا. هانتوما شوفوا معايا غنحاول نفتحو باش يبان. فوالا شتي خدا ليا نفس، حيت علاش حيت ديجا جلوبال. غنديرو انيلي باش ما نغيروش. انا هذه غنحيد ليها الجلوبال، غنحيد لها وغادي ندير نفس الطريقه اللي درت قبيله. غادي نجي هنا ولا غندير دوبل كليك بحال غنديرو سي ام جي ال ابيرسو. راه ديجا مسيليكسيوني انا على اللون. انا غنشونجي اشنو شونجا ليا غير هذيك لا سيليكسيون ديال اللي كنت انا مسيليكسيوني، اما لي كولور الاخرين لا. علاش؟ حيت هنايا جلوبال ما دايراش لها كلشي. هذا هو الفرق ما بين ان لي كولور اللي كيكونوا جلوبال ولي كولور اللي كيكونوا ماشي جلوبال. هذا هو الفرق. انتم شفتوا معايا الفرق ملي كانت قبيله هنايا مكوشي جلوبال تغير لا كولور كامل ديال ديال هادي، وملي هنايا محايده ما شونجا ليا غير لا كولور اللي انا ديجا مسيليكسيوني عليه. غنرجعوها جلوبال. اوكي غناخدو هاد الاكزامبل تا هو نديرو دوبل كليك نرجعو سي ام جي ال ابيرسو. انا نشونجي
شونجا حتى هادي حيت ديجا كنت مسيليكسيوني عليها. غنديرو دوبل كليك، غنعاودو نديرو دوبل كليك ابيرسو. فوالا هانتوما كتشوفوا يعني ملي كتشونجي لك لا كولور كامل حيت هادي كتسهل عليك الخدمه. عوض تبقى انا على هادي وهادي وهادي، يعني اون فوا كدير كلشي على جلوبال اوتوماتيكمون كيشونجي لك لا كولور ديال اللون اللي كان نفس لا كولور كيشونجي لك في الموتيف كامل. فوالا هادشي اللي كاين، يعني شرحت لكم يعني كيفاش بقى حاجه وحده اللي هي مهمه بزاف بزاف بزاف، بحال مثلا انا شي كولور عرفتش نجبدو من هنايا، ونحاول انايا مثلا هاد لا كولور، وغنزيد شي لا كولور اخر هذا وهذا، وغنزيد ليه باش نشرح لكم كيفاش. اوكي كيف قلت لكم كتجيو هنايا نوفيل نيونس. اوكي هيا اوتوماتيكمون كتدخل لكم هنايا، غندير واحد كولور اخر. اوكي هذيك نوفيل نيونس. اوكي انا مثلا هاد لا كولور وهذا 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 بغيت نجمعهم في جروب، غنجمعهم في جروب كي شفنا قبيله، غادي نجمعوهم في جروب واحد. غادي نديرو شنو غنسميو، معرفتش شنو نسميو، المهم نديرو لوغو، وغنديرو اوكي. ها هو جمع ليا انايا هاد لي كولور، ها هو جمعهم ليا هنا. انا ملي حليت هذا دوكيمون وهذا دوكيمون وهذا دوكيمون، انا هاد لي كولور هادو كيف كتشوفوا معايا راه ما لقيتهمش هنايا، ما كاينينش. انا بغيتهم ديما يبقاو عندي هاد لي كولور عاجبيني، وبغيت ديما نبقى نخدم بهم، يعني فيما نحل انا لوجيسيال نلقاهم. كيفاش غادي ندير ليها؟ غادي نجيو هنايا، وغنجيو هنايا الاخر enregistrer la bibliothèque de nuance. عندنا جوج، عندنا enregistrer la bibliothèque de nuance sous ASE ولا AI. شنو الفرق بيناتهم؟ انا غنشرح لكم الاولى، غنشرح لكم الثانيه، نسجل بعد الثانيه. كيفاش غتسجلوها؟ هو كيسجلها اوتوماتيكمون، كيسجلها في اللوجيسيال، يعني غتسجل غتبقى عندك داخل في اللوجيسيال. غنسميو لوغو ها هو لو فيشيو دو نيونس AI. enregistrer. فوالا هو enregistra. مثلا انا جيت هاد لو دوكيمون، كنجي هنا كنجي utilisateur، ها هو طلع لي لوغو CM، ها هو غنلقاه هنايا. ها هو يعني هذا ديجا دخلتيه نتايا في اللوجيسيال عندك، يعني واخا تسد اللوجيسيال وتعاود تحلو، فيما غادي تحلو غتلقاه طالع. حيت الا ما سجلتيش، ولنفرض درتي شي لو كولور وعجبوك وبغيتي تبقى ديما تخدم بهم، ولا ما سجلتيش راه ما غاديش تلقاهم. ملي غتبغي تحل المره الجايه لوجيسيال ما غاديش تلقاهم. يعني هاد الطريقه هي مهمه بزاف، هادي راه بزاف اكثر ديال ما كيعرفوهاش، يعني راه مهمه بزاف. كتجي هنايا قلت لكم وكديروا enregistrer la bibliothèque de nuance sous AI باش تسجل لك في AI في نفس في illustrator. دابا غادي ندوزو نشرحوا الانجستري هنايا بوغ ASE، غنشرحوها. مثلا بغيت انا هادوك لي كولور، في البيرو غادي نسميه لوغو ام، ها هو نخليه ASE، سجلوا لوغو ام، نديرو enregistrer. اوكي فوالا وتسجل لينا. الا جينا هنايا ما غاديش يلقاو هنايا، حيت علاش حنا سجلناه. حنا غنمشيو كيف كتشوفوا معايا، ها هو دابا علاش هو تسجل هنايا،
علاش سجلناه، علاش تسجل ASE؟ يعني تقدروا تحلوه في فوتوشوب، تقدروا تحلوه في لين ديزاين. كيف قلت لكم ها هو سجل ليا هنايا شنو الفرق ما بين، باش نشرح لكم مزيان شنو الفرق ما بين AI و ASE. AI كيتسجل لك لداخل ديال لوجيسيال AI، كيبقى لك في الAI. اما ASE يعني تقدر تحلو في الفوتوشوب، يعني دوك لي كولور اللي عاجبينك تخدم بهم، تقدر تخدم بهم في الفوتوشوب وتحلهم في الفوتوشوب، وتقدر تحلهم في لين ديزاين. هذا هو الفرق بيناتهم. و AI راه كيبقى في AI، يعني راه كيف شفتوا معايا راه تسجل بقى في إليستراتور، يعني ما تسجلش ليا على برا، هو كيسجل داخل اللوجيسيال. العكس ديال هذا كيسجل، يعني تقدر تسجلو بحال شكل فورما PDF ولا سميتو تحلو في فوتوشوب في لين ديزاين. هذا هو الفرق بيناتهم. فوالا الدرس ديال اليوم سهلة، وكنتمنى يعني تكونوا استفدتوا من الدرس ديال اليوم، وان شاء الله نشرح لكم، يعني كل مره كنحاول نعطيكم شويه بشويه، ما نطولش عليكم. يلا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم.